هلا حبيبي باباسي، وياكم عزوز ملك الواو. رجعت لكم mod جديد. هذا ال mod اسمه فدوة عزوز طلقني. هذا ال mod طبعا مالتي، هواي قالوا لي عزوز العب mod ك، عزوز العب mod ك، تمام؟ فانا حلفت ما اختم الواو الا ب mod ي، تمام؟ فحبايب قلبي، هذا اخر مقطع يعني انشره باركور، تمام؟ لان بعد رجعت يعني خلصت امتحانات، واليوم راح نبدي تصوير، صور انا وياها. فبعد واو ما تشوفون، يجوز بالاسبوع مرة اذا احن، تمام؟ فحبايب قلبي، هذا ال mod مالتي، تمام؟ طبعا انا سويت له تحديث لان كان بيه glitch ات، okay؟ هذا رمز ال mod 152735، اللي يحب اللعبة طبعا. حبايب قلبي، فلحد بعد يدز لي باركورات وما ادري شنو هاي. راح ابدا انا بداية جديدة بعد كلاسيك، راح ارجع انا ويو، تمام؟ اللي يحب يتابعني بالتيك توك، مقاطعنا هناك وبثوثنا، تمام؟ اللي يحب يشوف بثنا اكثر شيء، لان هي المقاطع نفس الشيء. فحبايب قلبي، خليكم ويا المقطع. ابونيو شو تاني يعني؟ حبايب قلبي، طبعا انا هنا خال دروجه، تمام؟ هاي الدروجه كلش صعبه طبعا، 50 محاوله يلا عبرته، لا كذب، محاولة واحده، تمام؟ كان ماكو checkpoint، تشيمبكلون، بكتشكلونك، هاي مالت الروح، تمام؟ خليت لكم وحده هنا، فندخل من هنا، تمام؟ شوف عيني، شوف شوف عيني، شوف، انا ما ادخل وحده واحده قبل اعقب. حبايب قلبي، طبعا الطوبات كانوا صغار، اي قالت لي كبرهن، تمام؟ فكبرت الطوبات حتى تشلبون. شو طحت؟ هاي لو صغار شو اسوي انا؟ حبايب قلبي، هيك طف رباع. شوف عيني، شوف شوف عيني، شوف شوف حركاته الناعمة. حبايب قلبي، ليش ما تضيفوني بالانستا؟ صديق كذي خاب انشر كله حزين بالانستا. تعالوا، لا كذب، اللي يحب يشوفني هاي يجي للانستا. طبعا هنا خليت لكم big checkpoint، تمام؟ تطفون على هاي. حبايب قلبي، هنا انتبهوا، تمام؟ بحس هاي ما علينا بيها، عادي ما علينا، هاي اي لاعب يسويها. لا لا لا، باع باع باع، هنا لازم شو تقولون؟ لا يا الله استغفر الله، لا يا الله استغفر الله. هاي هنا باع، من تطفرون اقلب يمنه، تمام؟ وانت نايم شلون تقلب؟ اقلب من هنا همه. لا تطفر، شوف عيني، شوف شوف عيني، شوف شوف حركاته الناعمة. نوم تطفر هنا، حاط لكم checkpoint، تمام؟ الطفرون منا، طفروا ثلاثة ثلاثة. حبايب قلبي، لا تصيرون مايعين وحدة وحدة. هاي طفروها، اطوا enemy، اذا 8 امتار اطفرها، اذا 9 لا تطفر. هنا شوف عيني، شوف، هنا لازم تقول لا يا الله استغفر الله، لا يا الله استغفر الله، لا يا الله استغفر الله. شوف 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 شوف, شوف. يا اخي هاي شكو؟ خاب شنو هذا؟ مو زربة يوم مسوي زربة على مسوي. حبايب قلبي، هنا اذا ما طفرتوا شو تسوون؟ تجون يمنه طفروا، لان بس تدوسون على هاي لو تطفركم لو ترجعكم، واحدة من الاثنين. حبايب قلب، تطفرون هيك، خالي لكم انا اثنين عقبتين هنا، واحدة منا واحدة منا، بكيفكم اللي تحبونه. لا تدفع على هاي، ادفع قبل على هاي. هنا انا حبايب قلبي حاط لكم checkpoint، تمام؟ قلت خاف يطيحون خطيه ما يرجعون. مو بعد ختمت الواو بعد انا، okay؟ هذوليت مسمين نفسهم ملك الواو ما ادري، اقوى شيء عندهم يطفرون ويكلبون. لعبوا هيك، تعال لعبوا هيك، شوفون هيك mod ات قويه، الله شاهد. حبايب قلبي، راح ننشر لكم مقاطع كلاسيك مو طبيعية، الله شاهد، انا ويو، تمام؟ يعني جزء 20 دقيقة هيك، يعني مقطع عبارة عن تفاهة وطلايب ومقالب وكل شي. بس اهم شي تجوني للتيك توك، انا اهم شي عندي تجون التيك توك، تيك توك 1NGR هذا user، او تكتبون حبيبي، او تكتبون ابو العز، او تكتبون اي حبيبي، اطلع لكم انا، تمام؟ فانا تيك توكر، يعني مو عبالكم YouTuber، انا جاي من التيك توك ترى ومسوي يوتيوب، تمام؟ فحبايب قلبي، اريدكم بالبثوث كل يومية تجون نلعب كلاسيك انا وايو، تجون تشوفون بس ونسى، الله شاهد. حبايب قلبي، هنا انا مخالي لكم قفازات مخفية، فلازم شو تسوون؟ تنامون بالقاع وتمشون، okay؟ تمشين نوب يمنه، خالي لكم ثلاثة يمنه يمكن وثلاثة يسار، حلو؟ ما مصعبة كلش. اي حبايب قلبي، فتجون للبث وتكتبوا لي احنا من اليوتيوب. ان شاء الله مو اليوم البث، okay؟ باكر، بس خل توصلني التوصالة، لان ما عندي توصالة مال ايباد. فحبايب قلبي، احبكم بالعباس، واعذروني اذا تعطوني باركور وما العبه. فانتم اذا ينزل باركور قوي وانا اشوفه قوي ما حد خاتمه، تمام؟ انا انزله بس بالاسبوع مرة، ما انزل هواي بعد، okay؟ كله classic، okay؟ فهذا الانستغرام مالتي، اللي عنده باركور ينزل جديد قوي هاي. عود اختمه له، بس ما اختمه له يعني كل يوميه، لا، يجوز بالشهر، بالاسبوع هيك العب لي مره، لان بعد كله انا وياه نصور. فحكينا هواي حبايب قلبي، راح اشتاق لكم. واذا تشوفون هذا المقطع، احنا جاي نصور انا وايوب. احبكم بالعباس هواي، وهاي هي النهاية، واعذرونا خاف قصرنا وياكم، وماكو عزوز بعد ملك الواو. الى اللقاء، احبكم بالعباس.